توا ماشي في بالكم كي خرجتوا الجزائر ومصر وتونس معناتها احنا سلمنا. لا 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 لا، احنا تو كلنا المنتخب المغربي، الكلنا المغرب، تو الكلنا المغرب. والله لما نمرروا هيك، والله احنا رانا نكبشوا احنا نكبشوا كل برد كل برد، والله لا سيبناكم، والله احنا كلنا المغرب تو. والله لما تربحكم المغرب وتربح الامارات، المغرب تربح الامارات والبرازيليين ولوكاس بن فرحان، لما تربحكم واضح تربحكم وتمشي لل finale. يا ودي اسمع، عرب افريقيا راهم ما يتمسوش، ما تنجموهمش، ما تنجموناش بحول الله. انا احنا تو كلنا المغرب، كلنا المغرب بكل روح رياضية، راهو كورة كورة هكا وما نحكيش سياسة، كورة كورة بحول الله الا من مرروها لكم. ما زالت المغرب ولا وانتم ثلاثة من اسيا موجودين في النصف النهائي ولا من مرروها لكم. هاي شوف، هاي شد كبش، نحن رانا نكبشوا نكبشوا نشدوا ما نسيبوش، انت ما نسيب ما نسيب ما نأيسوش، ما نموتوش، احنا ما نموتوش واضح. 22 21 ما روحنا بها تاع 25 هذه الا ما نمرروا هيك وتفرجوا. وما زال بكري، ما سلمنا، احنا نسلموا، احنا ما نسلموش، احنا دم واحد، دم واحد في الكرة لاخر لحظة واضح، بكل روح رياضية لأهلنا في جميع الدول العربية. تحيا كأس العربية وديما المغرب المرة هذه.